القارئ الشيخ أحمد خضر الطرابلسي ولد في العاصمة اللبنانية بيروت في عام 1947، وسافر منها إلى الكويت في عام 1974. حصل على الجنسية الكويتية وانضم إلى صفوف الجيش الكويتي، وقد وصل إلى رتبة عقيد، وهو قارئ للقرآن الكريم وحارس مرمى المنتخب الكويتي. اكتشف الشيخ الطرابلسي موهبته الصوتية في سن السادسة من عمره، وقد انتسب فيما بعد إلى معهد دار القرآن الكريم التابع لوزارة الأوقاف الكويتية، وذلك في عام 1971، وقد تعلم فيه أصول الترتيل والحفظ بالطريقة الصحيحة. بالإضافة إلى ذلك فقد عمل الطرابلسي على تكوين مكتبة دينية تحتوي على الكثير من كتب التفسير وتسجيلات صوتية لمشاهير القراء. شارك الطرابلسي في العديد من المسابقات القرآنية، كان آخرها المسابقة الدولية التي أقيمت في بنغلاديش في عام 1995، ونال المراتب الأولى في كل المسابقات التي شارك فيها. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها